صباح الفل، صباح الورد والياسمين عليكم. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم طيب. اهلا وسهلا بكم، توحشتكم برشا والله غالب ماشي قاعدة مستمرة الايامات، اسمحوا لي والله. والله مازلت توا روحت من الشغل، تعديت قضيت شوية يعني رحت قضيت باش نطبخ يعني للعشاء ان شاء الله، لان الغدا وتغديناه للعشاء حاجة هكا خفيفه، نشوف شو باش نطبخ. تقضيت وما عندي حتى فكرة شنو باش نطبخ، ما عندي حتى فكره. OK، قلت خليني واغلبيه القضية يعني تاعي كلها هي اكل القطط، اكلهم يعني ونعمل الساعة أنا دوب نخش على البيت، يعني نحب قهوة، عايزة أعمل قهوة. تتصوروا قهوة الشغل وقهوة الشارع يعني ما تدخليش مزاج، عرفتوا؟ هذوما كل هنا ونعملوا ساعة قهوة تدخل مزاجي، ومن بعد إن شاء الله اشتريت هذا من الغسالة تاع المواعين، وهذا زاد غسيل المواعين، وهذا تطبيق المواعين، كله من الماشينة يعني. هذه الملتوت للحشاك وحشك ذاكم، وهذا كل الأكل بتاعهم. والله توحشتكم برشا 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 والله غالب عندي شوية شغل، ما نجمتش نغيب على الشغل، يعني الشغل مهم يلزمني نبقى نشتغل. يلا سلام. الغدا يعني كبدة نسيت اسمها. OK، توا نشرب قهوتي ان شاء الله، بعد نرجع لكم باش نعملوا الغدا مع بعضنا. والبيت اكيد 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 داخله بعضها، يعني اكيد اكيد اكيد. OK، سوفي اروح اشرب قهوة ونرجع لكم ان شاء الله. OK، توا بعد ما شربت القهوة نتاعي باش نحط الغدا ساعتين، نحطو عمل، ومن بعد داكشي ان شاء الله نمشيو نكملو بقية يومنا معاكم. غدا عشا، عشا مش غدا عشا. OK، ماشينا ما نستغناش عليه، الجملة هذه جملة لازم يكون في البال. نكمل شنو هو الحس هذا؟ دقيقة دقيقة، ايجوا شوفوا اش عملوا لي، ايجوا دقيقة، ايجوا شوفوا اش عملوا لي في اخسروا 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 اخسروا، يا حلوا الباب، يحلوا البيبان الكل، يحلوها القطط. شوفوا شوفوا يا شوفوا اش عملوا، شوفوا شوفوا، اخسروا اخسروا، كسروها، شفتوا كسروها، هاي شوف كسروها، شفتوا شفتوا شوف الدنيا، شوف communicant. ونايمت لي لهنا. كسروها، شفتوا؟ ما بعرف اذا تشد ولا لا. ما عادش تشد. شفتوا كيفاش المصايب تجري في جرتي؟ شفتوها؟ زلت كي روحت شربت قهوة كما شفتوني حسيل، جيت نلقى الدنيا كله مش تكسرت من غادي بركة، يعني مكسرة من برشا جهات، جهة أخرى زادة مكسرة، نحيتها كل، حليت لها حطيت الفيسات نتاعها وخليتها كيكا نص حتى لين نروح اشتري واحدة، يعني عرفتوا؟ هكاك راهم كل يوم عندي فازة حلوة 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 شريتها من بلجيكا، عندها سنين، يعني كالنوع الانتيكا، كسروها زادة، ما خلاوش كل شيء كسروه، وما نجمتش نعمل لهم حتى شيء لانهم الناس اللي باش يهزوهم مازالوا ما جاوش، يعني فرقتهم انا على كل واحد باش ياخذ واحد، يعني 3 من الناس مازالوا ما جاونيش لتو، وهو السبب. ما يخليو حتى حاجة في البيت، ما يخليوش. والله وليت نحبهم يعني برشا، ما تنجمش باش تضربهم حيوانات، يعني شنو باش تعمل لهم؟ عندك تعمل لهم يعني يكسروا قداش من حاجة كسروها. شفتوا الحيط الصالون كيفاش زاد لما عملت الاسبوع الفارط زاد مشاو. ما عندك ما تعمل لهم القطط، ما عندك حتى حل. كان نوريكم الدار تقعدوا حالين فهمكم تقولوا يعني وين عايشين، وين عايشين. لا اله الا الله. شو نوريكم اقل حاجة، هذايا باب غرفة بيت النوم، يا المفتاح نتاعها ما نعرفش وين هزوه، يهزوا الحاجة، يهزوها، يهزوا حاجة، يتيح المفتاح هزوه ما لقيتوش، اخذوا باش مسكرته، حطيته في الهايتسون، اغزروا الدنيا، اغزروا. باش نوريكم مسالش، اغزروا الدنيا، اغزروا الدنيا كلها، يوماتي هكاكا، يوماتي اغزروا. والله تعبوني، والله تعبوني بقى عن جد، يعني والله. هذه شريمة بلاء، هذه اغزروا لها وين؟ استنى استنى استنى، شفتوها فين؟ هيك هذه هي المصايب والمشاكل كل هذه تعمل فيهم. هاي هذه رئيسة العصابة، هي هذه، هاي رئيسة العصابة هذيك 24 ساعة وهي تحب تدخل كل الغرف والغرفة النوم والحمام وكله كله كله. هاكم شفتوهم فرتوا الأم وكالدنيا وبرشا حاجات كيما الفازة البيضة هذيك كسروها زادة، مكسرة من اللوتة زادة. قلت خليني نلمهم بال aspirateur أحسن، فيسع فيسع، لأنه هذا نتاع الغسيل يشد في الأرض، عرفتوا؟ تولي لي ياسر بكلها بالشاوم هكا، يبدا فيها برشا شاوم، عرفتوا؟ على هذاك قلت خليني نعمل ب aspirateur احسن توا، ومن بعد نعاود نحكها لانها تمسخت بكلها، كلها مسخه بك التراب نتاع الزرعه وبك يعني ما شاء الله. هذيك غسلتها البارح، امبارح غسلتها، يعني فرشتها اليوم الصبح فرشتها هكا، مشيت بكلها باش نحطها في الماشينه مرة اخرى. تو الاخرى نحات تكسرت يعني، عرفتوا؟ نحيت لها هذية ونحيت لها هذية وخليتها توا وقتي حتى لين نلقى حاجة اللي تساعدني لهنا، يعني عرفتوا؟ لأني عندي برشا أغراض لازمها تتحط، يعني ما عنديش بقعة أخرى باش نحط، قلت خليني نكمل بها، حطيتها هكايا وتو باش ننظفها ونعاود نرجع فيها شوية شوية حتى لين الأسبوع القادم نشوف حاجة باهية، يعني عرفتوا؟ شاء الله. يحبوني نبدل الديكور شويه، يحبوني نبدل الحاجات، عرفتوا؟ عندك هذه اللوطانيه نتاع الحوض هذايا، وهذا يلزمني نبدلهم ان شاء الله على قرب وقت. الحمد لله ما تكسروليش. من هذا ال produit اللي شريته الجمعة اللي فاتت يصلح لكل حاجة، وبرشا ناس لاموا عليا كيفاش ما وريتهمش يعني منين شريته. هو هذا راهو ماهوش اشهار، مانيش نعمل فيه اشهار، ما عندي حتى علاقة بالاشهار. هو هذايا موجود بالاكسيون ما يكون، وراهو مش ديما تلقاوه، مش ديما، لانه دوب ما يتحط يتخطف. انا قلت لكم انا شاريه منه. توا حبيت نوريكم ال demi ولا demi، اغزروا كيفاش عملتها. خليتها كيكة حتى لين نشري واحدة جديدة، ما عندي حتى حل اخر فيها اني نشري حاجة جديدة، لاني اغزر واش عندي لوطة هذاك كله يلزمني نحطه، يعني ما عنديش وين نحطه، عرفتوا؟ وهذه يلزمني نبدلها زاده، اللوطانيه لازمها تتبدل. حاسيلو الزوز هذوما ان شاء الله نبدلهم. المهم تو نظفتها ولوحت اللي يتلوح وكهو، ما عندي ما نعمل وكهو. المهم ما بقى لي كان نقول لكم الله غالب الفيديو اليوم ما كانش في الحسبان هكايا، اما كي جا هكا الله غالب. ما بقى لي كان نقول لكم ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم طيب، ونهديكم البوكيه هذا الورد الحلو الغالي، بوكيه صغير جابوه لي تو. المهم ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم طيب يا ربي، وشكرا لكم. وكما قلت لكم راهو ال produit هذاك راني ما عندي حتى علاقة بالاشهار، مانيش نعمل فيه اشهار، راهو مجرد انه برشا ناس قالوا لي كيفاش ما وريتناش ال produit هذاك ومنين شريته. OK، وراهو بارخص الاسعار، تنجموا تمشوا وتشوفوه حسيب. المهم نبقى لكم bye bye، ما تنساوش الاشتراك في القناة و like للفيديو، و merci beaucoup، ونهاركم زين وربي يفضلكم الناس الكل.